ازيك يا علي؟ ازيك يا مدير؟ ازيك يا علي؟ ازيك يا مدير؟ اتفضل. حضرتك معلش انا جوز سيد. بشتغل في قناه السويس. وليك سكن اداري هناك؟ تمام يا فندم. كنا الاول بنقدم وبناخد شهاده من محافظه المنصب الاداري. وجم من بعد 98 قدمت وطلع لي شقه وقدمت ال4 جوابات فطلع القرار دوت. فطبعا ما خدتش حاجه. من سنتين اتكلمنا مع سياده المحافظ وطلع قرار ان احنا نبحث في الشؤون الاداري ونسلمها. انا مش محتاج الاداري لان طبعا حضرتك عارف ان دي تبع الشغل. هي تبع الشغل هتفضل معاك لحد ما تطلع لا ليه؟ احنا عندنا حالات بتحصل، حالات وفاه والاسره بتتشرط ما يعرفوش يجيبوا سكن. وحصلت معانا كذا حاله من دي. ربنا يديك فرصه. فساعتها كل اللي موجود بس ان احنا بقى لنا فرصه زي اي حد في المحافظه ومش محتاج الكلام. ربنا يعزك بيها. لا يا حاضر. فين محمد؟ ازيك يا محمد؟ حضرتك انا كنت مقدم في مشروع مبارك مساحه 63 متر والقرعه بتاعتنا اتقسمت ل4 مراحل. المرحله اللي هم كانوا دفعوا المبلغ كامل الاول وبعد كده 3 مراحل. انا طلعت في الاخر كنت في اخر مرحله طلع لي كفار. بالظبط حضرتك اللي بيشتغل اليومي ما ينفعش ان انا اروح اختار باهلي واهلامي دي اساسا. وكنت انا قدمت للسيد المحافظ طلب واشار على اللي في حاله امكانيات تحقيق رغبتي. تعرف تجيب لي حد ابدل لك معاك؟ ما انا مش لاقي حضرتك. انا دورت كتير وانا مش لاقي. ودفعنا الدفعه الثانيه ولسه خلاص يا محمد، في ناس بتيجي بتبقى في بورسعيد عايزه تروح كفار. ومجرد ما حد بيجوا لي هنا، مجرد ما حد يجي يقول لي انا عايز ابدل هدخلك مكان ده مكان ده. ماشي؟ اسمه ايه؟ محمد عادل محمود. ازيك يا محمد؟ ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا حبيبي؟ ازيك يا شيخ؟ ازيك انت يا محمد؟ عاوزين سكن موت. حاضر يا حبيبي. لما تتجوز مش هبقى هنا بقى، هبقى خلي المحافظ يديك سكن يا محمد. حاضر. اتفضل يا علي. فندم سعادتك المشكله بتاعتي كنت حصل على سكن قبل كده. الزوجه الاولانيه سعادتك اخذت شقه حكم محكمه وطلقت واخذت شقه وهي حاليا دلوقتي مقيمه في الشقه اللي فيها المذكره سعادتك. والزوجه الثانيه سعادتك عامله عمليه بالقلب المفتوح سيادتك وظروفها قاعدين عند والدتها. هي قاعده عند والدتها هي قاعده عند والدتها وانا قاعد عند والدتي. وسعادتك في مشكله كمان لسه بقدم الملف اللي يعني متجوزين مع ايقاف التنفيذ؟ والله سعادتك اخويا محامي محمد. انا كنت موظف سعادتك وطلعت معاش مبكر وفي شركه كويسه بس اخويا محامي عمل موضوع الطلاق واخذ الشقه. وسيادتك عارف القوانين القديمه كان لمصلحه الزوجه. مش القديمه ده هي طول عمرها. ماشي يعني بس كان في توصيه سعادتك طالما ان الزوج لا مش مجلس اعلى معلش الزوجه حاضنه. انا تعبت سعادتك في حقوق الانسان اللي غبت الدكتور نبيل حلمي ورحت وتعرفت على 10 مذكرات. وسيادتك هنا سياده المحافظ قبل كده اكتر من 10 مذكرات سعادتك. انا تعبت. انا عاوز حته انا وابني ومراتي نقعد فيها ان شاء الله لو اوضه سعادتك. الله يبارك لك. سعادتك في مشكله بعد اذنك. بعد اذن سعادتك. اتفضل يعني. رحت المدرسه اقدم لابني مدير المدرسه بيقول لي انت مالكش عنوان. قلت له طب ما هي عند والدتها وخد مثلا الايصال اللي هي قاعده عند والدتها والاقامه والمذكرات اللي انا مقدمها للسيد المحافظ. قال لي لا. مين ده المدرسه دي؟ مدرسه بورسعيد الابتدائيه سعادتك في دايره المنام. قدم لي طلب وانا هدخلك ابنك في المدرسه. كتر خيرك. بس مكان سعادتك انا طبعا في كرم سيادتك اللي انا ان شاء الله لو اقعد في اوضه الم زوجتي وابني الصغير لان كل معاشي انا وانت على الله يا عادل. كل مكافئ سعادتك راحت في الايجار المفروض. انا وانت على الله. يا محمد المدرسه مش هيطلع شاطر. ها؟ سيادتك بس طبعا في كرم سيادتك اللي انا قدام خلاص يا عادل انا حطيتك في الكشوف اهو يا عادل. الله يخليك. واشكر متجوزة من حوالي 12 سنة وكنت عايشة هنا مع أهلي أنا وزوجي. وبعدين رحنا مصر عشان نشوف شغل هنا يعني ليه معاش تسمح. فقلت أنا أسافر القاهرة وعشت معاه برضه هناك في بيت باباه وكان معاه أخوه كده. بس وبعدين حصل مشاكل مع والده واضطر إن هو يتزوج بعد ما حميد توفت يعني. فاضطرينا نعيش في حاجة زي مفروش يعني. بس حصل مشاكل لان طبعا ما عادش قادر على المصاريف. ما عادش حصل مشكله عشان المصاريف زي كده. فاضطر يطلقني.
والدي وكنت عايشه معاهم، وبعدين معايا ولدين، ولد في 6 ابتدائي وولد في 8 ابتدائي، فحصل طبعا ربنا يخليك. ربنا يكرم حضرتك. وبعدين فطبعا ما حدش مستحمل حد، ما اضطريت اخد لهم شقه مفروشه. طبعا الشقه الشهريه هو بيبعت شهريه بسيطه جدا، ما لعبش في حضرتك يعني. هتيجي مع متطلبات بحث حد كمان. اي شقه في اي مكان في اي مكان هلم فيها بس اولادي. ساره. ايوه ازيك يا ساره؟ حضرتك كنت مقدمه في مشروع المبارك، بس كنت مقدمه باسمي لان والدي كان هيساعدني وهو اللي كان هيدفع لي الفلوس. الباحث كان عشان لازم انا اللي مقدمه، كان لازم اجيب الورق ان انا بشتغل، بس انا ما بشتغلش. وجوزي كان فاهم غلط ان هو كل ما المرتب علا كل ما البنك هيوافق ان احنا ناخد الفلوس، بس انا ما بشتغلش حضرتك. وجوزي معايا ورق ان هو مرتبه 1600 جنيه بس. وقمتوا مقدمين ان انتوا عندكم بتاخدوا 4000 جنيه. بس انا معلش بتكذبوا ليه؟ ما تغلطوش وتحملوا الناس غلطكم بعد اذنك. وانا لما يجي لي واحد يقول لي انا باخد 4000 جنيه في الشهر وده عايز شقه المحافظه، لا مؤاخذه روح اشتري شقه تمليكه وروح تأجر شقه ده انا فيه برضه انا اللي بختار بس انا ما بشتغلش فعلا. يتعب بحثها تاني. حاضر هنبحث تاني ونبطل. حاجه زي كده. فتح حضرتك قبل ما كنت مقدم في مشروع الحريه سنه 2007 بمبلغ 18000 جنيه في المشروع ده، وانا دفعت من اصلا 11000 جنيه. كنت كاتب كتابي مرتين وخدت احقيه مرتين، بس بسبب ظروف الطلاق بسبب عدم الاستمراريه وظروف الحياه الصعبه ما قدرتش ان انا احصل على سكن في خلال الفتره. كل ما يجي الباحث يجي لي يبحث لي يلاقيني بسبب اسئله الطلاق. بالظبط ما انت لوحدك. انا حاليا بقى حضرتك جوزت؟ كتابي. الحمد لله. هبحث والوقت حضرتك انا بقدم هبحث حدك خلاص. هبحث حدك ما هو كان الاول بيلاقوك لوحدك، فانا يعني هبحث حدك خلاص. فين مصطفى؟ ازيك يا مصطفى؟ انت ما قدمتش قبل كده يا مصطفى؟ لا مش. طب قدم النهارده يا مصطفى. اشكرك. فين سمير؟ ازيك يا سمير؟ السلام ورحمه الله. ازيك يا ناصر؟ حضرتك انا ناصر عبد اللطيف، بدرس لغه عربيه بدراسه النور المكفين. اهلا بيك. زوجتي برضه مدرسه. حضرتك انا كان عندنا 4 بس في الثانويه العامه مكفوفين السنه دي. اقعد يا استاذ ناصر. اقعد. عشان بس انا قصير. ايه هنا يا سيدي؟ ولا قصير ولا حاجه، ما انت زي الفل. اقعد. الله يخليك. انا بقى حضرتك من الناس اللي فيها 4 مكفوفين. حضرتك انا متجوز من سنه 2003، وطبعا انا حضرتك ما عندناش فلوس خصوصيه ولا حاجه. انا ظروفي الماديه محدوده، ما قدرتش اقدم في مشروع زمزم كان بيدفعوا 10000 جنيه ولا مشروع الحريه. انا ساكن، احنا 3 اسر في شقه 3 اسر في سرير التمهيد انا واخواتي. فانا حضرتك انا كل اللي كنت عايزه شقه، انا لان انا ليا ظروف اجتماعيه خاصه زي ما حضرتك شايف، وانا مدرس وزوجتي مدرسه وعايشين في مسكن مشترك مع الاسره. كنت قدمت الطلب في عيد المعوض لسياده اللواء مصطفى عبد اللطيف واتكرم عليا بالموافقه والبحث، والاستاذ محمد عبد العال اتصل بيا يوم 14/1 كان يوم جمعه وعرض عليا المتاح من مشاريع، وكنا ماشيين وتقدمت بكل الاوراق اللي تثبت ان انا متزوج وان انا ما حصلتش على اي مسكن من مدينه بورسعيد، وقدمت كل الاوراق للاستاذ علي الباحث في الاسكان. وحصل بعد كده احداث الثوره والموضوع ما كملش. فحضرتك انا يعني هنكمله لك يا مصر ان شاء الله. ما حضرتك بقى مش عارف بقى المذكره الاولانيه بتاعتي فين اللي وافق عليها سياده اللواء مصطفى عبد اللطيف، والاوراق بتاعتي فين؟ انا مش عارف اوراقي فين. هي انا اعرفها موجوده عند الاستاذ علي اللي تثبت يعني ان احنا 3 اسر في شقه واحده انا واخواتي، كانوا ساكنين 3 اسر. هم مش عايزين شقق، انا بس اللي عايزهم شقه. هم عايشين مع بعض ومش عايزين شقق، انا بس الوحيد يعني انا الوحيد فيهم بس اللي انا محتاج شقه. واعتقد حضرتك يعني ظروفي كراجل كفيف من حق ومدرس وليها دور في المجتمع وزوجتي مدرسه وليها دور في المجتمع، يبقى لنا مسكن مستقل بذاتي يعني. ان شاء الله يا ناصر. ان شاء الله يا ناصر. ان شاء الله. حضرتك انا القانون بيديني حق 5%، ليه حق ليه حقيه؟ لا ال 5% ده بعد اذنك التوظيف وليس التسكين. بعد اذنك عشان
ما نخلطش الامور يا ناصر. حضرتك يا فندم كان في تقرير هنا في المحافظه يا ناصر نعم. يا ناصر نعم يا فندم. يا ناصر بعد اذنك، نعم. ال5% دي توصيف ليه؟ لان اساسا في التوصيف قبل استيفاء اوراق التوظيف منها ايه؟ الكشف الطبي، ان يكون لائق طبيا للعمل. فاستثنى ال5% علشان يلغي هذا الشرط. انما في التسكين مفيش 5% بعد اذنك، التسكين كله سواسيه. انما انا بشوف لك